مساء الخير، مساء الفل. السوبر اهلاوي، السوبر ال 13 اهلاوي بهدف علي معلول اللي حطه صح تمام، والاهلي يفوز ببطوله السوبر على حساب بيراميدز اللي انقذ الموقف، ويكرر سيناريو نهائي كاس مصر الموسم اللي فات اللي اتلعب من حوالي 20 يوم بفوز الاهلي على بيراميدز. في اقل من 25 يوم الاهلي بيحقق لقبه الثاني على بيراميدز وبيسبب عقده لبيراميدز. بس قبل ما اتكلم في اي فنيات عايز ابارك لجماهير النادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي وعشاق الاهلي وكل ما هو اهلاوي جميل، واقول هارد لك لبيراميدز اللي عمل مباراه فعليا، مباراه فنيه حلوه، مباراه فنيه لعبته كان فيها اندفاع كروي كويس، راح بهجمات خطيره على الاهلي، لكن تالق محمد الشناوي النجم المباراه الاول في وجهه نظري النهارده واللي احتفظ للاهلي بفرصه حتى النهايه هو محمد الشناوي. لكن بيراميدز قدم مباراه كويسه، بدأ الاهلي في اول 10 دقائق او 12 دقيقه اللي كان احسن، وكان ليه هجمات وجمل اتعملت من ضربات ثابته ما بتتعملش كتير في الاهلي ولكن لم يتم استثمارها. تمسك بيراميدز على طول وقدر يدخل في اللقاء وقدر يوصل لمرمى الاهلي ويسيطر تقريبا على المباراه، او يبقى عنده هجومات او هجوم خطير في 35 دقيقه من بعد اول 10 12 دقيقه، وبينتهي الشوط الاول. الشوط الثاني الاهلي بدا برضه مسيطر، ولكن هجمات بيراميدز المرتده واللي من ضربات ثابته كانت خطر جدا، وكالعاده تالق محمد الشناوي النهارده انقذ الاهلي مرتين ثلاثه في الشوط الثاني. بتروح بينا المباراه للشوط الاضافي، وهنا كنا عارفين كلنا ان الاهلي هيفرق عن بيراميدز بدنيا لاسباب كتير، منها ان بيراميدز اصلا لسه راجع من جنوب افريقيا من الخروج من الكونفدراليه ومشوار سفر 15 او 16 ساعه، ويا دوب رجع مصر ما لحقوش يتمرنوا تمرينه، قالوا لهم انتوا هتلعبوا السوبر، فراحوا مسافرين قبلها بيوم وراحوا لعبوا يا دوب اتمرنوا تمرينه ولعبوا المباراه، ما كانوش طبعا مستعدين. وان كان مباراه الاهلي وبيراميدز او بيراميدز والاهلي غالبا بيبقى ليها طابع خاص وليها كده شخصيه معينه بتحسها تحديدا من اتجاه لعيبه بيراميدز، ولكن بيراميدز كان ند قوي في الملعب للنادي الاهلي. كولر بدا المباراه بقندوسي كصانع العاب في محاوله منه انه يلعب في الحته الفاضيه في وسط ملعب بيراميدز في غياب عبد الله السعيد، ولكن قندوسي لعيبه الاهلي ما لعبتوش قوي، لعيبه الاهلي كانت بتلعب كره تلقائيه قوي اللي هو كره عاديه بنتحرك ما بنتحركش، بنلعب الكره من الثبات، فاردين الملعب قوي. بيرسي تاو والناحيه الثانيه احمد عبد القادر كانوا فاتحين الملعب على الاخر، ما حدش فيهم بيضم لجوه، فكان في مساحات كبيره جدا جوه ملعب بيراميدز ما كانش لعيبه الاهلي موجوده فيها، عشان كده كنت تحس الاهلي مالوش انياب او مالوش سيطره، ممكن تكون ماسك الكوره لكن مش عارف تعمل ايه وبلا هدف. وبالتالي بيراميدز استحوذ في الهجمات المرتده نتيجه الحته دي، هو بيسيبك تلعب. باتشيكو عمل اللعبه ديت ان هو بيلعب 4 2 3 1، عنده رباعي هجومي خطير جدا، رمضان صبحي، ابراهيم عادل، فخري لقاي، وكان معاهم طبعا مصطفى فتحي. الشوط الثالث او اللي هو الشوط الاول الاضافي يعني لعيبه بيراميدز كان واضح انها خلاص خلصت، يعني بدا بقى الكرامبات تيجي، بدا الجهد البدني يقل، الميس باس كتير، فتدخل الاهلي في الملعب تمام. مش عايز اتكلم في حاجه ثانيه، بس هو المباراه اتوترت ليه؟ المباراه اتوترت لان الضغط على بيراميدز كان اعلى. هتقول لي ازاي؟ هقول لك. بيراميدز من ساعه ما تم انشاؤه في 2018 2019 لم يحقق اي بطوله، رغم ان هو لعب اربع نهائيات، لعب نهائي الكاس قدام الزمالك واتغلب، لعب نهائي الكونفدراليه واتغلب، لعب نهائي الكاس من 25 يوم تقريبا امام الاهلي واتغلب، ولعب النهارده السوبر امام الاهلي واتغلب. والسوبر ده تحديدا جاله على هديه، يعني على طبق من ذهب، لانه ما كانش موجود في المباراه، ولكن انسحاب او اعتذار نادي الزمالك ادى الى دخول بيراميدز المباراه كوصيف لنادي الزمالك عن الدوري الموسم اللي فات، وبالتالي بيراميدز ما كانش مستعد قوي، بس البطوله جات له، قال لك يمكن اخطف، يمكن اخد بطوله من لا شيء وابقى كتبت اول رصيد بطولاتي على حساب النادي الاهلي. تفرق كتير مع بيراميدز طبعا، كلنا عارفين ليه، ولكن في النهايه ده ما حصلش. اللي حصل ان الاهلي قدر يسير المباراه في الشوط الثاني واضاع اهداف كتير جدا، مش عارف ايه فكره الرعونه في الاهداف. يعني انا هتكلم تحديدا على شخصيات معينه من لعيبه الاهلي. احمد عبد القادر انت لازم ترقص كل اللعيبه، حسين الشحات لازم ارقص كل اللعيبه، برضو كهربا طلع انت والجون، واحمد الشناوي طالع لك، انت لو عملتها تشيب من فوق اخدته على بره وسعت الجون قوي.
دخلت علي جبر واحمد سامي جوه المرمى، فبالتالي بقى فرصتك ان انت تحطها من الحته دي صعبه جدا وانت مش واقف على رجليك. كان ممكن من اول مره تحطها. حسين الشحات نفس القصه، انت رقصت الشيبي وخدت احمد توفيق وحطيتها، ما تحطهاش في الدقيقه لان الشناوي طالع بره وقافل لك الحته دي، حطها في البعيده. لعيبه الاهلي ما كانش عندها فكره او فرصه انها تقتل المباراه، كانت ممكن تقتل الماتش وتريح جمهورك وتريح نفسك، لان 1-0 مش نتيجه حلوه في الكوره، نتيجه سهله ترجع. وبيراميدز كان ضاغط تحديدا من بدايه الشوط الرابع على النادي الاهلي، وعرضياته خطيره لان عنده لعيبه ما شاء الله قامات، يعني عنده علي جبر وعنده فخري الدين بن يوسف وعنده وليد الكارتي، يعني حاجات كتير. مباراه الكاس اللي فاتت هم جابوا فينا جون بنفس الطريقه الكره العرضيه دي، ولكن في النهايه الاهلي بيقدر يسير المباراه بمجموعه من خبرات لاعبي الاهلي واسلوب جديد بنشوفه على لعيبه الاهلي، وهو ما يسمى يعني بالبلدي كده الكلاحه الكرويه، يعني بيتخصص فيها محمد عبد المنعم اللي عمل مباراه كبيره جدا، هو رقم 2 عندي بعد الشناوي. يعني انا لو اختار نجوم المباراه الشناوي الاول زي ما ذكرت، يليه على طول محمد عبد المنعم اللي عمل مباراه كبيره قوي. كان عندي مع كولر بس شويه حاجات كالعاده، تغييرات كولر متاخره، ما فهمتش ليه، برده ما فهمتش تغيير محمد هاني بخالد عبد الفتاح، ما اعرفش ليه، يعني ايه الفكره، الا لو كان هاني طبعا مصاب دي قصه ثانيه. تاخير في تغيير كهربا، ما خلاش كهربا دخل المباراه من اولها، نزل في اخر 10 دقائق. حسين الشحات ما كانش احسن حاجه النهارده، ما كانش موفق قوي، يعني ما كانش يومه، رغم ان كان في مساحات في الشوط الثاني والثالث للشحات كان يقدر يبدع، ولكن كان في حاجه غلط. يعني القندوسي زي ما قلت، القندوسي انا مقتنع بيه كلاعب كويس جدا وعنده لمسات حلوه، بس لعيبه الاهلي ما لعبتوش. هو القندوسي كان عايز ينزل في الشوط الثالث الاضافي او الرابع، كنت هتاخد بقى لعب كوره وتنوع وصناعه اهداف ولكن اللي حصل الاهلي كسب 1-0 بجون علي معلول. بمناسبه الجول بقى اتكلم على ضربه الجزاء. بعض من اصدقائي سواء اهلاويه او زملكاويه بيتكلموا معايا على ضربه الجزاء، انا لو شايف انها مش ضربه جزاء انا اقول انها مش ضربه جزاء، انا ما عنديش الحته بتاعتي عشان انا بشجع الاهلي فاطلع اقول لك ضربه الجزاء دي اهلاويه او لا، او لو لمسوا لا، انا بقول لك الكوره ضربه جزاء. ليه؟ لان كهربا حط جسمه صحيح، ولكن كهربا حط احمد سامي في ظهره، احمد سامي اتاخر، كهربا حطه في ظهره، دخلوا ال 18، كهربا لبس الكوره بصدره او ببطنه حطها قدامه، كان هنا في مسك بالايد الشمال لاحمد سامي. راجع الفيديو تاني، مسك بالايد الشمال لاحمد سامي، تقول له يا عم ده لمسه، هي الكوره كده اي احتكاك، هو منعه، اختل توازنه، ضربه جزاء بذكاء. خلي بالك ان الحكم شافها وحسبها من اول مره، الفار اللي عليه حكام اماراتيين مش حكام مصريين حسبها تمام. خلي بالك بقى ان بعديها كانت في كوره ثانيه على حسين الشحات، حلو، وحسين الشحات اتشد واتحط كده كوع عليه في ال 18 ما اتحسبتش، والفار ما رجعش، ولعيبه الاهلي ما اتنططتش، جمهور الاهلي ما صرخش. عادي يا كابتن، عادي، ضربه جزاء عاديه جدا وفيها عداله وفيها كل مقومات ضربه الجزاء تمام كده. فبعض يعني اصدقائي وحبايبي واخواتي الزملكاويه ما تزعلوش، انا لما بكتب حاجه انا بنكشك، انا مش يعني ولا انا بهاجمك ولا انا بهاجم نادي الزمالك، احنا بننكش بعض في الاخر، الكوره دي احنا بنتمتع يعني مش اكتر من كده تمام. ولكن هارد لك لبيراميدز، عمل مباراه كويسه على فكره، مبروك للنادي الاهلي ومبروك لكل ما هو اهلاوي جميل. ويعني الحته اللي حصلت بقى بتاعه الخناقات دي انا ما اعرفش طبعا، ان هو محمد الشيبي عنده اندفاع لان فرقته مغلوبه، والشناوي كان بيطلع الكوره بره عشان عبد المنعم واقع فهو راح خدها. هتقول لي القانون مش بيسمح ان هو يطلعه او مش بيجبره انه يعمل كده، انا معاك، ولكن الفير بلاي قبلها على طول مصطفى فتحي لما وقع او وقف وحس بشد وراح مخرج الكوره وراه على طول اوت. طبعا الاوت اتلعب للاهلي بعد ما مصطفى فتحي اتعالج في الملعب وقام، الاهلي راح مطلع الكوره على طول بره لبيراميدز يعني تمام. اللي بعديها على طول احمد سامي كان معاه الكوره ومشي ووقع، راح مطلع الكوره بره. انت لو شفت الفيديو ده هتلاقيه بيطلع الكوره وناحيه اليمين بيرسي تاو، الكوره معديه قدام بيرسي تاو سايبها لان عارف ان الراجل واقع تمام، عارف الراجل واقع عايز يتعالج فسابها، خرجت. الاهلي لعب الاوت، اتردت من حمدي فتحي لاحمد الشناوي، وبالتالي الفير بلاي كان شغال. لعيبه بيراميدز اتوترت طبعا لان الماتش اتسرق منهم وهم حسوا بضغط زي ما قلت لحضرتك ان هم عايزين يكسبوا الاهلي وياخدوا بطوله، فطبيعي جدا هيبقى عنده النيرف عالي، فطبيعي جدا ان انت هتتنرفز وتتعصب وعايز تلعب. ولكن ما كانش ليه طبعا لازمه، وسوء طبعا سلوك وصوره مش حلوه ما بين لعيبه الاهلي ولاعيبه بيراميدز والجمهور اللي رمى كمان شويه ازايز على اللعيبه، احتكاك ملوش لازمه. ولكن خلي بالك الكوره مش لعبه نظيفه، يعني اتس نوت كلين، يعني مش كلير، هي لعبه عاديه فيها حاجات بتحصل انت كمشاهد ما تعرفهاش، وناس بتتكلم مع بعض في الملعب واللعيبه، هي الكوره كده على فكره، الكوره لعبه خشنه، الكوره لعبه فيها حاجات كتير ما بنحبش نشوف المواقف دي، بس هو موجود وفي كل حته عادي جدا، واللعيبه في الاخر كملت ولعبت ومفيش مشاكل والموضوع عدى على خير، انتهى المباراه. انا ما اعرفش حكايه محمود متولي، اتمنى ان يكون بخير، ما اعرفش هل هو اتخبط هل هو داخ، يعني ما عندناش المعلومات يعني، ولكن في الاخر
شويه وهتشوفوا السوشيال ميديا كلها بتشير فيديو لحظه سقوط محمود متولي، والحمد لله انها عدت على خير والجميع خرج. مباراه جماهيريه، جماهير الاهلي كانت ماليه الملعب بالكامل، ما شفناش ان الجماهير اتاثرت او حضور الجماهير اتاثر باعتذار او انسحاب نادي الزمالك من السوبر. طبعا انا كان نفسي الزمالك يلعب المباراه دي، كانت هتبقى احلى جماهيريا، طبعا هيبقى في مباراه جماهيريه بين الاثنين وهتبقى احلى بالنسبه لنا، لان اهلي وزمالك غير اهلي وبيراميدز غير بيراميدز وزمالك، تمام. ولكن يعني مش عارف، هو انسحاب الزمالك او اعتذار حاجه ترجع لهم. كنت اتمنى الزمالك هو اللي يلعب المباراه ديت كبطل دوري وبطل الكاس، ولكن يمكن الايام الجايه نشوف مباريات ثانيه بين الاهلي والزمالك في مباريات اخرى او في بطولات اخرى. الحاجه الاخيره اللي عايز اقولها، طبعا التنظيم جميل والتصوير جميل، بعيد قوي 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 عننا، ولكن في النهايه الاهلي قدر يحقق لقب ال 13 في السوبر، وقدر يحقق البطوله الثانيه على حساب بيراميدز، ويتخلص من عقده ملعب محمد بن زايد. لان خلي بالك المباراه ديت اول مباراه الاهلي يلعب فيها على ملعب محمد بن زايد وينتصر، واول هدف يسجله الاهلي على الملعب ده كان هدف علي معلول النهارده من ضربه جزاء. اخيرا واجب عزاء لصديقي شريف هاني مصطفى لوفاه والده الكابتن الكبير كابتن هاني مصطفى نجم النادي الاهلي ومنتخب مصر. الحقيقه خبر زعلني جدا، انا من الناس اللي كنت بحب كابتن هاني قوي، وربنا يرحمه ونسال له الرحمه والمغفره، والاهل والزويه الصبر والسلوان. ويعني حاجه فعلا حزينه، يعني ما كنتش انا بحب كابتن هاني الصراحه على المستوى الشخصي، وتاثرت بالخبر ده، ويعني ولكن هي دي الدنيا والمتعه لنا حق جميعا. رحم الله كابتن هاني وربنا يصبرك يعني يا شريف. واخيرا كنت يعني سعيد ان انا كنت معاكم، اشوفكم على خير، تصبحوا على خير.